مستحيل يكون دار شي واحد في المغرب. اول كيك غادا طيب في البحر هي اللي غنديروها حنا. شوف شوف الفوق. Oh my God، شوف من الفوق كيدير، يا ربي شنو هو لحقوا طريق. وقواتي ديال السكر من ديال الباقي كاع. هذيك التخيل ديال لكم واحد ونص. بارك بارك عليه غايبين. الله الله على الكيكه هذه ديال الوالدة قالت لها نص كاس. انا شي واحد كان ساحرين به. حيت الشمع حمر، الشمع اجي ورا لهم في الفيديو، اجي ورا لهم في الفيديو، زيد ورا لهم في الفيديو، تدور دور دور. شو الناس خايف في البحر. شوف شوف هادشي راه كيسحروا به. شوف كيجيو للبحر وكيسحروا. اتقوا الله اتقوا الله، راه حياته دايزه، غتمشيو لكم جهنم، الله غادي يطيب لكم الجلد ديالكم. شي باندا اللي واعيها. سير لوحها في البحر، سير سير باش تفك بالملحه. حتى لما باش ناكلوا داكشي حيد علينا صاحبي، حتى لما باش ناكلوا داكشي صاحبي. شوفوا يطيبوا لنا بالشمعه ديال السحور. انا شعلت لهم العافية. العويفيه ها هي اللي شعلت لهم دابا. ها هي الوالدة صاحب لي عمرات الفيديو كامل، ولكن ملي جيت نشوف لقيت فيه غير شوية، ما عمراتوش بزاف صراحة. تقاولوا بنا في هذا الماء. غنشوفوا ناخذوا شي فيديو ولا نشوفوا شي واحد يعمروا لينا هنا ولا غنشري. ها المقادير ديال الكيكه. غنطيبوا كيكة هنا، غنتغداو، غنبغيو ناكلوا الكيكه، غنعمروا معها اتاي. الصابون الصابون النظافة هي اهم حاجة، باش ما كانتش النظافة اش كضحك الانسان؟ لما كانتش النظافة قبل ما تجي، النظافة راه هي السلامة ديالكم، اهم حاجة في هذا الخرج. حافظوا على راسكم، الدجاج يكون في البحر ولا شي موش واحد حتى فين كيتشافس. طبايسيل سميتو السربيته، العيبات، الكوكوط، ها هما المقادير ديال الكيكه، هادشي الدواء جايبين معنا الدواء باش المرض شي واحد، الدواء جايبينو قبل ما يمرض الانسان كنجيبو معنا الدواء. اوليه ها هو الدواء جايبينو معنا باش المرض شي واحد ولا شي حاجة، الدواء صالح لاي حاجة. الشرح الشريف سخانه اي حاجة، بحال البريريد، الكويسات، شنو مالك ماطي اش غنديرو به؟ هكا صافي. دانون، البريكات جبنا جوج، ديما البريكات كيكونوا جوج، لا خسرت لك بريكه اش غدير؟ صافي سير ارجع للدار، لما جبتيش البريكات اللي ما جبتيش واحد جوج ولا ثلاثة، ثلاثة كاع البريكه من شحال داير 30 ريال يلا صافي انت ناضي. والدجاج هو البريكات انت شوفوا البريكات، ها جوج بريكات، جوج بريكات وعامرين ماشي خاوي. الدجاج الدجاج هو هنايا مصايب هنايا اللي كاين الفاخر، عاد الفاخر اللي كاين هنا دابا كاين 2 كيلو، 2 كيلو ديال الفاخر. البسطنام باش تخصها شي حاجة، الحانوته وحدانا هنا الفوق من وراء الديور، نمشيو نجيبو الفاخر من تما. هاي البواط عامرة بالدجاج باش كلشي يشبع، مصايب ناضي. ما كنجيوش هنا عاد نبداو نصايبو، هنا كنجيو كنريحو نرتاحو شوية، نشمو شوية الهواء صافي، نشعلو العويفيه، كل واحد داكشي طيب، كنبداو نقصيو صافي. ساليو من هاد الوجبة غندوزو للكيكه واتاي. ضروري الانسان يفوج على راسو شوية، تبقى حابس الدار بزاف غيجيك الاكتئاب والامراض النفسية وداكشي. ضروري مرة واخا غير مرة في الاسبوع تخرج، بقى شحال خدمة الدار خدمة الدار خدمة الدار، المرة حتى هي كوزينه كوزينه، واحد يخرج يعيش. راه في اي لحظة تقدر تموت، تقدر تكون خارج مثلا كدور ضرب الطوموبيل تموت، ما تمعشي توزن مع الشيء. اللهم خرج دور عيش شوية الحياة، واخا ما دير معاك والو، تقدر مثلا دير معاك غير اتاي والخبز والفرماج ولا شي لعيبة، شي حاجة بسيطة ما تقام لك حتى ب 20 درهم وتخرج. السخانه ديالها من الدار، انت معاك اتاي باش نطيب من الدار، انت معاك شوية ديال الزريعه ولا العيبات، المهم حتى اللي كيعجب شوية الحلوى، حتى هادشي اللي جايبينو حنا راه بسيط، راه ماشي شي حاجة. راه شحال ديال الفلوس تقريبا في هادشي كامل؟ ما كاملة حتى 100 درهم ما كاملش، شي 70 درهم ولا 80 درهم، هادشي كامل اللي جبناه ما كامل حتى 80 درهم صافي. فيه غدا فيه. 100 درهم 5 وخرجت 100 درهم شاركوا فيها. 100 درهم تشاركوا تم. حنا غنديرو. شويه كي جات حمرا ومذهبه، هي تحركت واحد شوي. هاي البواطه باقي فيها داك الشيء، حتى واحد شوية ولا ثلاثة اللي غنقادو. شوف حوايج حطهم لك. الشلاضه. انا قبل لك واحد الفوطه. الكيكه، الكوكوط. هو الدجاج كما كتشوفوا جينا مرقد من الدار. الدجاج ملي تبغي تشويه غير خليه بالجلده ديالو باش ما يجيلكمش ناشف. والعطريه درنا فيه شوية ديال زيت العود والربيع وقزبر ومعدنوس والكمون والتحميره. وحاولوا تريحوا في بلاصة ما فيهاش الرملة باش ما تكرفسوش. البحر ها وحدنا هنا مع البصيله ومع الخضره. ها انتم المتابعين شي لحقوا طريق. شي لحقوا طريق. البريريد الماء دابا كطيب، هي الاولى خليو حتى يسخن الماء في هاد البراد. من بعد ما غديت الاولاد هنا في البحر مع هما والبنية، دابا غنصاوب لهم كيكة باش يشربوا اتاي في العشية. غدينا دابا وغنصاوب كيكة في العشية عند البحر في الكوكو. غنصاوبها في الكوكو فوق الفاخر، غتكون فوق الفاخر. شوية من الملح، سمحوا لي راه ماشي بحال الكوزينة، بحر. كاس ديال دانون، كيكة بسيطة وعاديه غنديرها غير باش نشربوا هادشي. كاس زيت، كاس ديال دانون، خويتو عبرت بيه كاس ديال الزيت. هاد المرة غنصاوب لكم مسمن هنا. لا سبيل رفيت. كاس تاع سنيده. اسهل كيكة طيبات. عندي هنا 4 ديال البيضات. من ندور البحر نحافظ على النظافة، هادشي كلشي غادي يتجمع ويتقاد ونهزوه معانا ندور البلاصة اللي خاصنا بها الشد. ما نخلوش حنا الميكا هنا عند البحر ولا. وي دير وي خاسر. خاسر ما والو. ما ضربش في الشمس. كاين الوالدة مازال ما غنيتش. الاولى كان فيها الدم الاول. ديرها خطوطه بالساعات. شحال ساعات مع الشمس. المهم راه باغي فيه الدم لما تناول شي حاجة. سكتنا تحت. دير الرملة والدم وكلشي طايب في الدنيا. شنو الميكرو؟ ها؟ هذه نكهة الزهرات، نكهة ديال الزهر. بودرة الشوكولاتة. الشوكولات مش هذا الشوكولات ديال خويا خليني نخمم. عم دير دير وحده. طحين طحين طحين. دابا غندير طحين عيني ميزان. مرطان هذاك النهار ما طيبتش درت فيه كلشي تلقى واحد خليت طيب شوية بشوية اللي كان الفخر قريب خليت شحال جناط انا لحت فيه كلشي تلقى واحد بما كلشي. غير ما تبقى لكم هكا ماشي غتحطوه وتهبط قال لكم هك عارفوا راسي في تصايبت كتبي شي حرف هكا حلو غادا تبقى ما تهبطش بالزربه عارفه صافي هو القياس ديال العجين. الا غا درتيها هكا هبطت تجري تخلطت عارفه راه باقي خاصها الطحين تكنيك لكن رشه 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 بديك ديك عشرة البحر نادية الشوكولاتة. تحطي تكتبي شي حرف هكا شوف عالمي غير الحاجة المطار. شحال الوقت هذا طيب؟ دغيا شحال ربع ساعة. خاصك فاش ديري هذه خاطبيه قصيرة باش ما تعركش. عارفه اش كديري والله خويا هي عارفه اش كديري. هي البراد لا شو كديري فرقه تضغط عمرات. واش غندير؟ ريال عمرو فوق العافية. هي ريال عمرو فوق العافية. خلاص كتبقى العمر هنا داكشي. المرة الجاية جيب معاك زهير والمرة اللي موراها جيب معاك ايمن. جيبي الماء يطيب دابا اللي خاف ما يطيبش ليه بالزربه ندير حبوباتي دابا نديرو الماء تيطيب اللي ما غنجيبوش المقراجي كنديرو حبوباتي شوية ديال حبوباتي. عاد نديرو حنايا السكر ديما اعتمدوا على السكر ديال القالب كيدير المذاق فيه هديه زوين ماشي بحال السكر هديه ديال رازان جيب شميكه وجمعات الزبد. ما جيناش مع المغاربة تاعي اري ذوقوا اتاي ديال السكر من ديال الباقية هذيك ديال السكر ديال القرطه ديال الباقية ديال الحطوبه السكر ماشي بحال السكر ديال القالب. واحد الحموضة الناس الفنانين وكيعرفوا عمراتي راه عارفه هادشي. دابا ملي نديرو السكر واتاي نعاودو نخلو تيطيب واحد الريحة عاطينا منو زوينة والنعناع البيض. نعناع تو فيه ماركات، فيه نعناع البلدي وفيه نعناع. اللي كتجيب ربيع مزيان يجي ياخذ اللي كتجيب ربيع. خلوا ديك العافية القليلة، ما ديروش العافية كثيرة. شوط لكم الكوكو ديك العافية القليلة. ما انا باش تشوي هكا. الحاجة تكون مقادة، مش تبي كيكة مقادة هكا مقادة، لا كوكو لا شو هذا هذا. وسيرك كلشي كيف. دابا يلاه درتها دابا نوزي سعيدة. فايضه فايضه فايضه. يا سلام يا سلام. هاد الزويف مع واحد كيكة ديال شاي وانا في البحير. عند الكوكو. هذا راه عمر شي واحد في المغرب داير، هذا وقيلا عمر شي واحد في المغرب ما داير. مستحيل يكون داير شي واحد في المغرب. اول كيكة غتطيب في البحر هي اللي غنديروها حنا. شوف الفوطه هي اللي غديرها حليمة بياض. اول كيكة غطيب في البحر عمر شي واحد ما داير. فايضه باش ما تعرفش تكون كوكو. مع اتاي مع الدجاج مشوي في البحر يقدر يكون دارهم، اما باش دير كيكة في البحر ها انت ها الكيكه كطيب وفي الكوكوط. تخيل معايا ها انت وري البوست ديالك البيد ديال الماء ضروري. شي الماء عندك، الماء والبريكه والموس ضروريين هادو. الماء والبريكه والموس ضروريين، ما جبتيش هاد الثلاثة ضاعت. كاين بزاف مثلا كيجيب كيبان ناس. اش بالكم الكيكه؟ قال لك ذكريات، قال لك ذكريات. فاقمتني هادشي. حجر يحدك خليك لحد الحجر. يا جوكر. اللي كتحركوا دخل بين الثاني. الكوبا كلمكمش كلشي. لا كوبا واحد، الكوبا واحد ونص. بارك بارك عليك غايبك. الله الله على الكيكه غادي ديال الوالدة قالت لك نص كاس وهذا كاسي انا باش ندوق داكشي. يا سلام 10 على 10 دكه اسطورية. الكوكو ديالنا طابت. واش الصوت ديال البحر مع الصوت ديال البحر مابقاش كتسمعوني مزيان. هاد الزيف ديما كديروا الزيف ولا الصيطه باش هاد الغدا ما يعرقش ويطيح لكم العرق فوق الكيكه. ناري ناري عالمي العالمي. ها الكيكه طابت عالمية كيما كتشوف. فوقاش طابت؟ ملي شعلوا دابا العافية كي دايرة، ملي تشعلوا الفاخر راه خدات شي اكثر من 30 دقيقة وهي كطيب. غادي واحد الساعة وهي كطيب شوية بشوية. ملي كطيب ملي كتشعلوا العافية شعلوه فوق بحال هاد الحجرة، هذا موجود في البحر اولا الرملة الغليظة. غير الفاخر مني هبط صافي بقى هاد الصخر. الفاخر دابا راه حيد سخون هو اللي طيب. هاد الحجر دابا سخون. هاد الحجر كان الفاخر فوق هادشي، الفاخر دابا شوينا به وهاد الحجر بقى سخون، ما بقاش شوية ديال العافية معاه، ما كانش غير الفاخر بوحدو. مع الوقت حيد كلشي. هاد الفاخر دابا هذا راه ما تبقيش تقيسيه دابا راه حامي. حط الكيكه نشوفوها. الكيكه ها ما سقناش في الصخر ولا ما سقنا في الكيكه. لا درتي العافية ولا ما جاش نار العافية. واحد الصخر ها. oh my God oh my oh wow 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 ما طرا لا حتى حاجة. ناري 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 كتبقى كوكوط هي 10 10. اللي ما دار ال j'aime ما محساد صافي. شي اللي ما دار ال j'aime ما محساد صافي. حاسدي فين الكيك الموسين؟ نجيب الموسين. اللي ما دار ال j'aime ما حاسد الوالدة صافي. باش طيب بحال هاد الكيكه في هاد المنظر بحال هكا في هاد البحير بحال راه غير ديال الكوكوط. هادشي اللي كان باش ما تلصقش داكشي كنديرو شوية الطحين وشوية الزيت ولا زبدة. ما هي الكيكه ها هي ها. oh my God شو من الفوق كيدير، شو من الفوق كيدير. يا ربي يا ربي شنو هو هذا؟ oh my شو الموس كي كيدوز، شو الموس كي كيدوز. اسكت. عندي غير بنت وحده عزيزه عليا خصني ندير لها خاطرها. غدا كاينه القراية. دابا الرملة. دابا راه مازال سخونة. حيدي لي، سير غسلي يديك، سير غسلي يديك. دابا راه مازال سخونة. ها يا ربي شنو هو؟ ها تطلع بوحدها. ها يا ربي شنو هو هذا؟ شوف كيف كتطلع الكوكو. انا ندوق، انا ندوق باش نقول لهم، انا ما نكذبش عليهم، راه طريفه. تعطيني فرشيشه الوالدة. انت غتاكل داكشي كامل. غير ما ندوق، ما شحال عطاتني، قلت لها انا ندوق شحال عطيني. شوف هي راه خاصها تبرد. واو واو، هشيشه هشيشه هشيشه، وبقى سخونة شوية صراحة. نقص الشوكولاط، نقص الشوكولاط. الشوكولاط بالعكس. لا ماشي الكراميل، لا دانون الشوكولاط من الداخل. لا خاص دانون الشوكولاط من ولا تشوفوا من شوي. اه تجي كاس من اللي راهو. الصوت مو قصة المجموع مع الثاني. ماما انا اللي شوي. واخا قبيلة شويت لهم الدجاج، ودابا باش يشربوا هاتي في العشية خاصهم شي حاجة. صافي من هاد الكيكه كما كتشوفوا. ها يا ربي شنو هذا؟ رطبه وزوينه. رطبه وهشيشه. دابا سخونة، دابا بقى حامية. الكوكوط ما يطرى لا والو. يا ربي شنو هذا؟ حاجة ما كطرى الكوكو. الزيف ديما ديروا هاد الزيف على الغطا باش لا عرقت لكم الكوكوط منها ما طاحش لكم داك النقاط ديال الماء.